المواقف قالوا هي براها بتفر زولاتها، والمحن الغلات جات وبقت البلد تعتادها. النار المتعلبة وغلبت وقاتها بتدفوها ديلة وعلي الحلف سيادها. من زمن الجاهلية والنهب والقلع، زمن الدرجة والسيف والمبارزة والفلع، سابت أقدامهم وقلوبهم ما بتعرف الخليع، وديل صغارهم بيبلعوا غادات عدوهم بلع. تركت الفرسة من عهد الجدود الفاتو، نحل الواجبة جاي بورثة من نبواته. ده من ناحية تصام فايت الحد ذاته، بلاك ما تطلق حمرة عين دقش بعصاته. عربك جت تسود فيك ملامح الجندي، وسيفك لعداك جاي ميدي إن إندي. فوقك شوامة يوم يبقى الكماج بالزندي، فيلمك حقيقي مباشر ما مفبرك هندي. من عهد السلطنة واحسب خوالي سنينها، عالي الراية رجوها الشباب فوق حينها. قل لك أحلى الطرف اللي بيضوي جبينها، عندك رجالا بطبز الدنيا في ودعينها. أبدرق البنف ما بنسعف ملدوقك، بخت الدركة في حماها رجج نوعك. الجايها مقضية كان سايخ الدرد مشروعك، وما بحاول يعيش ولا برد النفس ملبوعك. متخصص بري ليه دوست الخلا، عنوان بيتك للضيفان مرحب هلا. انت المونة في الجفافات والغلا، رفيق حارة واللي خصامتك بلا. أخوي الدخري كنز السنين الماحلة، نسبة عزة ويضا الرتوت فطاحلة. ندك في دهرنا ما بنوجد بالساهلة، زلقيب دربك وانت بالخطى المتماهلة. دار حامدي وجليدي ثم تاني عكاشي، ده معناتها مدرب من صغير نياشي. وزرك الصمم الياباني ما بركب الشماشي، والتاني مشريط الدارع الجياشي. قول الشكر هي لك وانت جاك وراسي، ما تفلفست ولا جبت الكلام من راسي. وقت الناقة عكرت قلبوها ناسك وناسي، فوتك خارق العادة وتقول ما خلقت سواسي. فوتك خارق العادة وتقول ما خلقت سواسي. التحية والتقدير للمستمع الكريم، والتحية خاصة للأخ الجيل النور جودة، مع خالص تحياتي صالح مايل محمد الخمجان. كل الجديد والحصري على قناة ود المعالية الفنجري.